الكلام اللي في الفيديو ده مش هتلاقيه في اي حته تانية، فرجاء اعرني انتباهك دقائق معدوده ومش هتندم. هقولك على طريقه مكونه من 12 خطوه تمشي عليهم بالترتيب وتبقى فخور بنفسك في وقت قصير جدا ان شاء الله. في الفيديو ده انا بفترض افتراض مهم جدا، بفترض انك شخص جاد في تعلم اللغه الانجليزيه وعايز توصل فيها لمستوى عالي جدا، ولذلك هيبقى عندك صبر تشوف الفيديو ده للاخر. وفي المقابل بوعدك ان الدقائق اللي هتشوف فيها الفيديو دي مش هتبقى دقائق ضايعه من وقتك، مش هضيع وقتك على الفاضي. خليك معايا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا ابراهيم عادل وانت بتتفرج على كورس تعلم اللغه الانجليزيه على قناه The American English. ندخل بقى في الموضوع على طول. ازاي تتعلم انجليزي؟ الاول خلينا نتفق ان تعلم اي حاجه في الدنيا لها مبادئ واصول نمشي عليها. نفس الحال في الانجليزي، في مبادئ واصول نمشي عليها، وفي طريقه واحده بس لتعلم اللغه الانجليزيه. سمعتني صح؟ طريقه واحده بس لتعلم اللغه الانجليزيه، وعلى فكره ده من حسن الحظ ان هي طريقه واحده بس، لان انت لو جربتها ومشيت عليها نتيجتها مضمونه باذن الله. لو دورت قبل كده على النت عن ازاي تتعلم انجليزي فهتلاقي الناس بتقول لك كلام من نوعيه: ابدا بالكلمات، اتعلم الكلمات الاكثر شيوعا، زود حصيلتك اللغويه من الكلمات والمفردات، وبعد كده احفظ القواعد، اعرف القواعد، اربط الكلمات مع بعضها عن طريق قواعد لتكوين جمل، وهكذا، وتبدا تمشي معاك. طبعا الكلام ده هيعلمك انجليزي بس في المشمش، مش في الحقيقه. في ارض الواقع هتقعد تدح وتعافر وتضيع وقتك ومجهودك، وفي الاخر تلاقي نفسك بعد فتره طويله جدا عندك مشاكل كتير قوي. ده طبعا اذا كنت انت شخص مجتهد وما استسلمتش. هتلاقي بقى عندك بعد فتره كبيره مشاكل من نوعيه: انا عارف كلمات كتير جدا بس بنساها، ما بتثبتش في الذاكره. انا عارف كلمات كتير جدا وعارف جمل كتير جدا وحافظ قواعد كتير جدا بس ما بفهمش الناس الاجانب لما بتتكلم. او مثلا بيقولوا لي فكر بالانجليزي عشان تتقدم، وانا مش قادر افكر بالانجليزي، مش عارف ابطل تفكير بالعربي، وغيره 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 وغيره. انا ممكن اقعد اعدي لك مشاكل كتير بس كده الصوره وضحت. كل المشاكل دي وغيرها كتير سببها حاجه واحده بس: انت ماشي بطريقه مش هي الطريقه الصح اللي المفروض تعلمك انجليزي. طيب حلو، ايه بقى الطريقه الصح اللي المفروض تمشي عليها؟ هقول لك، ركز معايا. في 12 خطوه هتمشي فيهم بالترتيب اللي هقول لك عليه، ولازم تمشي بالترتيب والا مش هينفع. ولانك مش بغبغان فانا مش متصور ان انا هقول لك اكتب الطرق دي ورايا وامشي عليها فانت تقوم تقول لي حاضر كده على طول من غير فهم وتبدا تنفذ. انت ليك عقل ومحتاج تفهم، لان انت لو فهمت هتصدق، ولو صدقت هيبقى عندك الرغبه والطاقه وهتوصل. الطريقه اللي هقول لك عليها دي مش جديده عليك، بالعكس ده هي الطريقه الوحيده اللي انت كويس فيها، اللي انت بالفطره كويس فيها، وهي الطريقه الوحيده اللي انت بتستخدمها مع غيرك لما بتحب تعلمه. لو غيرك ده طفل صغير بيتعلم لغته الاولى. استنى، على فكره مش هقول لك الكلام الفتي اياه اللي مال الدنيا على النت، لا، انا هقول لك كلام علمي متجرب محدد بخطوات. جاهز؟ ركز معايا. اي بني ادم خلقه ربنا بيبدا وهو صغير يسمع اللغه في البيئه المحيطه بيه، وبعد كده يبدا يتعلم يقولها يتكلمها، وبعد كده يبدا يتعلم واحده واحده يقراها، واخر حاجه ينهي بيها الخطوه الاخيره انه يبدا يكتبها. وهو ده الترتيب اللي لازم تمشي عليه، وغير كده مش هينفع ومش هتوصل، واكيد انت جربت. وما تقلقش، مش هسيبها لك كده عايمه، هحددها لك بخطوات وهرسم لك الطريق للاخر. وهو ده الترتيب اللي لازم تمشي عليه، وغير كده مش هينفع، وده عكس الترتيب اللي عملوه معانا في المدارس. ولذلك محدش بيخرج من المدارس فاهم انجليزي، ده لو ما خرجش اصلا من المدارس متعقد من الانجليزي. وده اكبر دليل على ان الطريقه الثانيه دي بلح، ولو انت تبعتها هيبقى بتضيع وقتك وجهدك على الفاضي، حرام عليك. تعالى بقى اقول لك على ال 12 خطوه بالتحديد. جهز ورقه وقلم عشان تكتب وركز معايا. وفي الاخر بعد ال 12 خطوه هقول لك على نصيحه مهمه جدا وتحذير مهم جدا، لو ما خدتش بالك منه هتقع في نص الطريق. تعالى نقول لك الخطوات الاول وبعد كده ايه التحذير. اول خطوه لازم تعملها انك تسمع جمل كتير، ما تسمعش كلمات، اسمع جمل. ولذلك في الكورس اللي بديهولك على زي امريكان انجلش بتلاقيني دايما بديلك جمل في سياق، عمري ما بديلك كلمه منفصله واقول لك احفظ دي. جمل، ابدا بجمل. اي حد يقول لك حاجه تانية ما تسمعوش، ابدا بجمل على طول كده، جمل. اي حد يقول لك احفظ الكلمات الاكثر شيوعا الاكثر بلحا اهم 1000 كلمه في اللغه الانجليزيه، الكلام ده ما تصدقش، ما تحفظش كلمات، احفظ جمل على طول، جمل. واي حد يقول لك حاجه تانية ما تصدقش، ارمي ورا ظهرك، مش هتوصلك لحاجه، واكيد انت فاهم. رقم 2، اسمع جمل ونوع. يعني ايه بقى اسمع جمل ونوع؟ يعني انت في الاول سمعت جمله واتدربت عليها زي she likes to play the piano مثلا، يعني she likes to play the piano، هي بتحب تلعب البيانو. بعد كده تعالى بقى نوع فيها، خلي البيانو خليه جيتار، خليه طبلة، بدل هي خليه هو، خليه احنا، خليه هما، بدل يلعب خليه ينام، خليه يقرأ، خليه يذاكر. نوع في الجملة والعب فيها وخد راحتك. الخطوة اللي بعد كده رقم 3 هتكون برضو سماع زائد تحدث. ازاي؟ هتدور على محادثات قصيرة مشروحة وتبدأ تتمرن عليها، تسمع وتحاول تطبق المحادثة من دماغك وتمثل انك طرف فيها وتتدرب على النطق. الناس اللي شغالة معايا في كورس المحادثة بدأوا الحمد لله يحسوا بالفرق وبدأوا يبعتوا لي ان هم مستواهم بدأ يعلى. عاش المجهود الرجالة. رابع خطوة بعد كده سماع زائد تحدث برضو. المرة دي هنجيب محادثات أطول ويكون الشرح فيها اقل، ونحاول نحفظ المحادثه عن ظهر قلب ونقولها كلها غيبا، وبعدين نتدرب على النطق ونركز جدا في النطق. خامس خطوه نبدا ندخل على القراءه.
هنبدأ نتعلم قصص قصيرة بلهجة صحيحة مع التدرب على المفردات الجديدة في سياق القصة. بالمناسبة دي أحب أبشر الناس اللي اقترحت عليا إن أنا أبدأ في كورس القراءة. الحمد لله قربت أنتهي من ترتيب كورس كامل للقراءة ويكون جاهز إن شاء الله قريب. المهم بعد فهم القصة تحاول تقراها مع نفسك كتير وتحاول تفتكر أحداثها في دماغك وأنت قاعد لوحدك. استنى مش ملاحظ حاجة؟ قلنا 1 و2 و3 و4 و5 وما جبناش سيرة القواعد لحد الآن. مفيش جرامر. هي دي رقم 6. ركز معايا. فرقم 6 هتبدأ تاخد، ركز في الكلمة دي، فكرة عن القواعد. اوعى تتعمق في الخطوه رقم 6. اوعى تتعمق في القواعد، خد فكره عن القواعد من حيث الاستخدام والفرق بين الازمنه وكده، بس من غير تعمق. فكره بس اوليه كده عشان تفهم ليه الكلمه دي اتقالت في الزمن ده وليه ما تنفعش في الزمن التاني بس. اوعى الموضوع يشدك وتتعمق عشان ما توقفش، ما تضربش نفسك بالنار في رجلك وانت مش واخد بالك. بعد كده الخطوه رقم 7 انك هتبدا تدخل مرحله الكتابه. هتبدا تكتب عن الحاجات اللي تهمك انت، ويا ريت لو قدرت تكتب ملخص صغير كده للاحداث بتاعه يومك ماشيه ازاي، زي مذكره يوميه كده تمشي عليها وتلتزم بيها. ويا سلام لو لقيت حد بقى بعد كده يراجع لك الكلام ده ويقول لك انت غلطت في دي ليه وغلطت في دي ليه ويصحح لك، فتقوم تتعلم من اخطائك انت، هتثبت في دماغك بطريقه ما تتخيلهاش. بعد كده تامن خطوه هتبدا تتفرج على افلام وبرامج اجنبيه من غير ترجمه، زائد ان انت تحاول تاكد بعض القواعد اللي بقيت انت عارف انها مهمه ليك بشكل افضل في دماغك. صدقني لو انت ماشي على الخطوات ال7 اللي قبل كده بالترتيب، هتيجي الخطوه 8 هتحس ان انت متفاجئ ان انت فاهم معظم الكلام من غير ترجمه من غير مساعده، انت بقيت فاهم، هتبقى فخور بنفسك جدا. بعد كده الخطوه رقم 9 هتتكلم مع حد اجنبي او مع مدرسك اذا كان وقته يسمح. الخطوه دي هتنقل الانجليزي بتاعك جامد جدا وهتخلي التحدث عندك اسرع واحسن بكتير. ولو تعذر الكلام او لو تعذر ان انت تلاقي حد تتكلم معاه او تثق فيه، يبقى البديل الشات الاجنبي. بعد كده 10 خطوه هتبدا تخش مرحله ان انت تكتب اكتر وبشكل اعمق من الاول ومواضيع متنوعه. ويا سلام لو قريت مقاله وبعد ما خلصتها قمت قافلها وحاولت تعمل لها ملخص من دماغك لاحداثها بشكل مطول. الخطوه رقم 11 ما تنساش اللهجه والنطق، ركز عليهم من اول الخطوه الاولى السماع لحد دلوقتي. اللهجه مهمه جدا، واحب ابشر الناس اللي متابعاني ان شاء الله هيبقى في كورس لهجه ياخدك من الصفر للاحتراف لغايه ما تتقن اللهجه الامريكيه ان شاء الله، وهبدا فيه ان شاء الله بالتوازي مع كورس القصص والقراءه اللي كلمتك عنه. الخطوه رقم 12 والاخيره، مبروك، انت المدرس. انت ما بقيتش محتاج مدرس، انت بقيت تقدر تصلح عيوب نفسك وعندك الكفاءه والقدره ان انت تعرف نقاط ضعفك ايه وعندك ما يؤهلك ان انت تصلحها، وتقدر بكل سهوله تدفع نفسك للامام. ادي كده ال 12 خطوه اللي وعدتك بيهم. فاضل التحذير. خلي بالك احنا كبني ادمين عندنا عيب جامد جدا ما نقدرش نغيره. العيب ده ان احنا بنستعجل، خلق الانسان من عجل. بنستعجل اول ما نبقى داخلين على حاجه بنبقى عايزين نعرف هنخلصها امتى كده. لو لقيت نفسك بتعمل كده وقف على طول وراجع نفسك. اوعى تسمح لنفسك ان انت تفكر امتى هخلص الخطوه دي وانقل على اللي بعدها، وامتى هيبقى مستوايا زي فلان، او امتى هقدر اتكلم بالطريقه دي. اوعى تعمل كده. خليك في الخطوه اللي انت فيها وحاول تستمتع بيها، وصدقني اول ما تبقى جاهز تنقل على الخطوه اللي بعدها مش هتحتاج حد يقول لك، انت هتعرف ان انت جاهز. بس يا سيدي ما اطولش عليك بقى. لو طلعت باي معلومه من الفيديو ده يا ريت ما تبخلش بيها على اصدقائك. شير الحلقه دي على فيسبوك وتويتر وساعد ناس تانية بتحاول تتعلم انجليزي انها تعرف الطريقه الصح اللي تمشي عليها. ولو ده اول فيديو ليك معانا فاحب اقول لك منورنا. ما تنساش تشترك عشان نشوفك الحلقه الجايه ان شاء الله. شكرا للمشاهده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.